بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر خالد النجار، محاضر اللغة الألمانية. النهاردة يا جماعة جاي أكسر لكم نظرية الألماني صعب وأكدب لكم النظرية دي. تمام؟ ليه؟ لأن انتوا بعد ما تشوفوا الحلقة دي هتعرفوا إن أي قاعدة في اللغة الألمانية سهلة جدا جدا جدا. النهاردة بقى حلقة جميلة جدا جدا هنقفل بيها درس الإيه؟ البيرفكت. إيه ده؟ البيرفكت. درس الماضي في اقل من نص ساعة. ايوه، اقل من نص ساعة. عايز اقول لكم ان ضروري جدا تراجع على الجزء الاول من البيرفكت اللي هي الحلقة اللي فاتت على طول. تمام؟ انت بتقول بيرفكت ليه يا خالد؟ وبلاش تترجم اي مصطلح للغة العربية عشان انت كده بتضيع نفسك. بضيع نفسي؟ طب المهم ايه يا خالد؟ طيب اعرف استخدامه امتى وازاي، وابعد عن المسميات بتاعت اللغة العربية. واي مدرس يترجم لك ده برضو غلط. طب اعمل ايه يا خالد؟ اعتمد على المسمى الالماني فقط. البرفكت يبقى بيرفكت، بريتريتوم يبقى بريتريتوم، كونيوكتيف يبقى كونيوكتيف، وهكذا. تعالوا كده نعمل مراجعة في 3 ثواني على الجزء اللي فات بتاع البرفكت او تايل اينس. تمام، قلنا ايه بقى؟ ان البرفكت او الماضي تمام يتكون من تصريف هابن او زاين. هابن او زاين، وده الجزء الاول، زائد الجزء الثاني اللي هو موضوع في نهايه الجمله، وبسميه بارتيسيب بيرفكت. بارتيسيب، فعرفنا امتى هابن وامتى زاين، امتى هابن وامتى زاين. رجاء تراجعوا على الحلقه يا جماعه تاني. رجاء تراجعوا على الحلقه تاني يا جماعه. عايزين نراجع على الحلقة اللي فاتت. تمام؟ ليه؟ لان النهاردة موضوعنا ايه بقى؟ موضوع الجزء الثاني، ازاي ابني البارتيسيب 2 او التصريف الثاني. بارتيسيب 2 بيتكون من قصادي مجموعة من الافعال. هنا اول مجموعة، خلي بالك معايا، سهلة جدا جدا جدا. ايه هي؟ اسمها الافعال العادية، اللي هي بتتصرف بشكل طبيعي جدا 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 في المضارع. طيب لما اتحط في البارتيسيب سفلاي بعمل ايه؟ بحط جي ايه في الاول هنا، وعلى طول بحذف الايه ان واحط تي. اظن مفيش اسهل من كده. يعني كاوفن هتبقى جي كاوفت، يشتري. دانكن هتبقى جي دانكت، يشكر. فراجن هتبقى جي فراجت، سأل. هيرن هتبقى جي هيرت، سمع. ليرنن يذاكر او يتعلم هتبقى جيلرنت، ذاكرة. ماخن هتبقى جماخت، زاجن جزاكت. فونن جفونت، زوخن يبحث عن، جزوخت. زايجن جتزايكت، زايجن جتزايكت يعني ورى او يوضح. تمام. طيب المجموعة التانية أفعال. هنبتدي بقى في الغلاسة. لا، مفيش غلاسة ولا حاجة. خلي بالك معايا، ده الألماني ده لغة جميلة جدا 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 وسهلة أوي أوي أوي، بس ركزوا معايا. أفعال بتنتهي أصلها بإيه؟ بالتي أودا، دي أودا، إن أودا، إم. نخمر تاني. أفعال ينتهي أصلها بالتي أهو، أو الدي أو الإن. بعمل إيه لما أعمل منها البارتيسيب 2 أو التصريف الثالث للفعل؟ بحط جي ايه في الاول واحذف الاي ان، وبدل التي بحط اي تي. بدل التي بحط اي تي. يعني فارتن ينتظر هتبقى جفارتت، انتظر. بادن يستجم هتبقى جبادت، استجم. اتمن، يعني ايه اتمن يا خالد؟ يتنفس. اتجي اتمت، تنفس. تاني، الافعال ينتهي اصلها بالتي، اودا دي، اودا ان، اودا ام. بحط جي اي في الاول، وبدل التي اللي هي بتتحط بدل الايه ان بحط ايه تي. طب انت بتعمل ايه ده يا خالد؟ الشغلانه والحدوته دي عشان نسهل النطق. طيب فرشتاندن، يا فرشتاندن. نخش على دي نيكست اللي هي اللي بعدها. افعال شاذة. افعال شاذة. ليزن يقرأ، جليزن. فاغن يسافر، جفاغن. بيتن يترجى، جبيتن ترجى. جين يذهب، جيجانجن ذهب. تغفن يقابل، جتغفن تقابل. فليجن يطير، جفلوجن طار. طيب
حكايه الافعال دي يعني انت النهارده بقى باذن الله تقدر بقى تعمل جمله في البرفكت، مالكش حجه، مالكش ايه حجه خالص. تمام. طب الله الموضوع ده كان صعب ليه بره؟ لا. طب ولقيته سهل معاك ليه؟ عشان انت مركز معايا دلوقتي، يبقى انت لازم تيجي معايا على طول في جميع القواعد. خلي بالك الافعال المختلطه يا خالد. ايه دي بقى المختلطه؟ مختلطه يعني تتحفظ. يعني ايه تتحفظ؟ ازاي بقى؟ اديني مثال. حاضر. دينكن يفكر جدخت، غنجن يحضر جبغخت، كنن يعرف جكنت، ننن يسمي جننت، غنن يجري جغنت. طيب افعال مختلطه علاجها ايه ده يا خالد؟ حلها ايه؟ ما عندكش حل ليها؟ احفظها لي وخلاص. تمام. طيب واذا قابلني بعد كده افعال انا مش عارف البارتيسيبت سيفاي هعمل فيها ايه؟ انت مع ممارستك للغه وتقدمك فيها واحتكاكك بيها تقدر تعرف ايه الافعال دي بديهيا كده. تمام. طيب نيجي بقى الافعال المنفصله. افعال منفصله يعني ايه؟ يعني بتتكون من جزء ثانوي وجزء اساسي. الجزء الثانوي ده بينفصل فين؟ في الجمله العاديه ويحتل المركز الاخير. طيب في البيرفكت ايه اللي بيحصل؟ لما اجي ابني منه البارتيسيبت سيفاي بتحط في نهايه الجمله، بعمل ايه؟ بحط الجي ايه بين المقطع الثانوي ده واصل الفعل، ونلحق في نهايه البارتيسيبت سيفاي تي اودر اي ان حسب الايه الفعل. einkaufen تسوق، eingekauft ausfüllen يملأ استمارة، ausgefüllt aufstehen يستيقظ، aufgestanden كل دي اسمها غنباري فيربن او افعال منفصلة. طيب بعد كده في ايه بقى؟ الافعال بعد كده بقى ايه اللي بيحصل فيها؟ في مجموعات افعال تانية زي ايه؟ افعال بتنتهي بال ايغن. زي ايه يا خالد؟ شتوديغن، تليفونيغن. شتوديغن يعني يدرس. طب البارتيسيبت سيفاي بقى شتوديغت، تليفونيغن يتصل، تليفونيغت. تمام. الله دي حاجة جميلة جدا يعني. لا احنا مش محتاجين مراجعة، خلاص احنا فهمنا كده. طيب الافعال اللي تبدأ بقى بايه؟ خلي بالك معايا عشان دي محتاجة تركيز شوية. افعال تبدأ بالار، فر، تسر، بي، جي، انت، امب، هنتر. افعال تبدأ بهذه المقاطع، وهذه المقاطع لا تنفصل عن الجملة. ما ينفعش اقول ايه اللي هو يشرح ايش كليغي وار في الاخر، لا ده افعال ايه لا تنفصل عن الايه عن الفعل. طيب في البارتيسيبت سواي او لما اجي ابني البارتيسيبت سواي بتاعها تبقى ايه؟ اركليرن، اركليرت يشرح، اركليرت. verstehen يفهم، verstanden. zerstören يدمر، zerstört. بيكومن هو بيكومن ما بيتغيرش، غلبان راجل. طيب بيكومن هو بيكومن. بيكومن عايز اقول انا حصلت على المنحه، اقول ايه بقى؟ ich habe ein Stipendium bekommen. ولا بقول bekommen ولا بقول bekommt ولا حاجه، هو. ليه؟ لانها افعال بتبدا بالبي، يبقى لا تضع لها الجي اي، لا تضع لها الجي اي. زي الافعال اللي تنتهي بالايغن لا تضع لها الايه الجي اي. تمام جميل جدا. تاني الحته دي يا خالد عشان برضو ايه عايز افهمها. اي فعل يبدا بهذه المقاطع التي لا تنفصل عن الفعل زي ايه؟ مقاطع زي ار، فر، تسر، بي، جي، انت، امب، هنتا. هذه الافعال بتبدأ بمقاطع معينة أو عند البارتيسيبت سيفاي لا تنفصل هذه المقاطع، ولكن نكتفي بوضع التي أو الايه ان إذا كان ايه مختلط أو إذا كان ايه شاذ. تمام خالد. نعم. طب عيد لي الحته دي تاني. يعني ايه افعال منفصله يا خالد؟ عشان انا ما حضرتها لكش قبل كده. الافعال المنفصله عباره عن افعال بتبدا بمقاطع بتنفصل عن الفعل في الجمله العاديه. اديني مثال.
انا اتسوق اليوم اقول ايه؟ ich kaufe heute ein، اهو ein جت في الاخر. طب لما اجبني منها البارتيسيبل 2 اعمل ايه؟ بحط الجي ايه بين المقطع الذي ينفصل واصل الفعل. اديني مثال. حاضر. einkaufen eingekauft، ausfüllen ausgefüllt، aufstehen aufgestanden aufgestanden. الله، ده ايه ده؟ مش معقول، ايه الجمال ده؟ طيب دلوقتي انا في فعل هشاور عليه مثلا دلوقتي زي ايه؟ زي فارتن اهو. نكتب فارتن اهو في اي ورقه. معايا ايه؟ كولي بابير، ورقه وقلم، نكتب فارتن اهو. فارتن اهو. او اتمن نشوفه دلوقتي. عايز اقول انا تنفست، اقول ايه بقى؟ اقول يلا كله يكتب انا تنفست. يلا. ich habe geatmet. ليه geatmet؟ ليه ما قلتش geatmet على طول؟ لا، عشان اتمن ده فعل بينتهي اصله بالام، وعند بناء البارتيسيبل 2 منه بعمل ايه؟ بعمل حاجه سهله وجميله وبسيطه خالص. ايه هي؟ بحط بدل التي ايه تي، واحط ايه؟ جي ايه. تمام، جميل جدا. يبقى دلوقتي يا خالد البيرفكت انا لميته. عرفت ايه بقى عن البيرفكت؟ عرفت ان في عبارة عن جزئين. البيرفكت عبارة عن جزئين، جزء اول بيتحط في المركز الثاني وهو اما هابن اودا زاين، اما هابن واودا زاين. تمام. وايه تاني يا خالد عندك؟ ده انا عندي ايه؟ حاجات كتير. زائد التصريف الثالث للفعل اودا بارتيسيب 2 اودا بارتيسيب بيرفكت، موضوع في نهاية الجملة. المرة اللي فاتت عرفنا امتى هابن اودا زاين، عرفنا امتى هابن وامتى زاين. والمرة دي عرفنا ازاي اكون البارتيسيب بيرفكت. تمام. يعني انتوا لو ذاكرتوا الحلقة دي والحلقة اللي فاتت اللي هو عبارة عن البيرفكت اللي هو مدته اقل من نص ساعة، تقدروا تلموا موضوع الزمن الماضي اللي هو بيقويني في الاسبريشن، المحادثة اللي كل الناس تعبانة ايه فيها. عايزكم يا جماعة، طالب منكم رجاء، اذا عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه عشان اي حاجة اشرحها لكم او انزلها على القناة تجيلكم بسرعة. وما تنسوش كمان الشير واللايك عشان الدال على الخير كفاعله. كان معاكم خالد النجار، محاضر اللغة الألمانية. سلام عليكم.